اليوم قررت اجمع من هذا السكراب يوجن كاملة، وعلى شرط اطلع بيت اشتغل منه. وهنا كل اليوجنات والتاهوات تملص منهن قراضي بكيفك. واول شيء راح اسوي، راح اخذ هاي القمر وراح ادور اربع بوب لليوجن، وهاي الاربع بوب كملن. انت تطلع السيارة full لوز، لازم نختار لها دشبول ودرقه زينة. الاهم من كل هذا بتجميع السيارة هو الشاصي، وهسه صار لازم نختار الدبلات واللويات. هذا الجاردن فافون ما غشك. وبكل سيارة لازم يحتاج لها المشط سليرن. صدق هو ليش يسموه مشط؟ يعني مثلا يمشط. لازم نختار كاملغ نظيف، دعاميه الامامية، واهم فقره بتجميع السيارة هو الجير، ومن بعدها نختار ال back light وال light الامامي. وراح احتاج تخم تاير مستخدم مال يوجن، ولازم غرفة السيارة يشدها كلها جديد من الكرتون، ولازم البنيد يكون جديد، شرط مكفول. واكيد راح نحتاج الدوسات والكشنات. وهسه مرحلة نختار براغي للسيارة. يابا ما بقت الا لمسات بسيطة وتكمل السيارة. طبعا ما شاء الله بدات تبين ملامح السيارة، وبين ما تكمل السيارة لازم نتغدى بكسره وعطش، وما راح اقول لكم المطعم وين لان كلكم تعرفون. والسيارة بعد ما كانت بهذا الشكل صارت بهذا الشكل، ومن يعرف شقد كلفني هذا الفيديو حتى اكمل هيك السيارة.